السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في حلقه جديده من قناه مطبخ سكينه الحمصني. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم لا تارت ديال التفاح او ما تسمى بالكروستاتا الايطاليه. تابعوا معايا الطريقه والمقادير. هاد الكروستاتا سهله جدا وغادي تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله وبمكونات بسيطه. تابعوا معايا الطريقه والمقادير. لهاد الطورطه هذه غنحتاجوا المقادير التاليه. بالنسبه للعجين كنحتاجوا 250 غرام ديال الدقيق، 125 غرام ديال الزبده، 50 غرام ديال السكر الثقيل او السكر كلاصي. عندنا هنا صفر بيضه مع 5 سنتيلتر ديال الماء خلطناهم. عندنا شويه د الملحه. وبالنسبه هذا الشيء بالنسبه للعجين. بالنسبه للحشوه اللي غادي تكون بالتفاح كنحتاجوا تقريبا واحد الكيلو حتى الكيلو الا ربع ديال التفاح، واحد الساشي ديال فاني او سكر فاني. انا عندي هذا دابا بنكهه زهره البرتقال. نتوما يمكن لكم تستعملوا يعني سكر فاني العادي. عندي هنا 6 ديال المعالق ديال السكر سنيده. نبداو ان شاء الله بالعجين ديالنا باش ترتاح على خاطرها. كناخذ واحد الاناء بحال هكذا، كنجيبوا الطحين ديالنا، نزيدوا عليه داك القبيصه ديال الملحه، نزيدوا عليه السكر الثقيل ديالنا ونخلطوا هاد العناصر الجافه مزيان على هاد الشكل هذا. من بعد غادي نزيدوا الزبده ديالنا وغادي نحاولوا نخدموا العجينه ديالنا على هذا الشكل هذا. نحاولوا داك الزبده ندخلوها في الدقيق ديالنا حتى كترجع مرمله. نبقاو نخدموا على هذا الشكل هذا. حنا كنخدموا ندخلوا داك الزبده في الدقيق، نديروا على هذا الشكل هذا بيدينا. وهاد الطورطه هذه يعني ما كتحتاجش منا واحد المجهود ووقت كبير، يعني كتوجد في وقت وجيز وسريع بزاف. يعني نقدروا نخدموها فاش يجيو عندنا الضياف يعني بسرعه كبيره. كنحاولوا نديروا على هذا الشكل هكذا بيدينا. هكا لاحظوا كيف كتشوفوا معايا شتي داك كما كتشوفوا داك الزبده يعني انسجمات مع الدقيق ديالنا وكترجع على هذا الشكل هكذا مرمله كما كتلاحظوا معايا. صافي فاش كنتاكدوا ان داك الزبده دخلات في الدقيق ديالنا كلها غادي نزيدوا دابا داك الصفر ديال البيضه اللي درناه مع 5 سنتيلتر ديال الماء، تقريبا واحد معلقه كبيره د الماء. هادشي باش غنجمعوا العجين ديالنا. الا ما تجمعات لكمش العجينه يمكن لكم تزيدوا شويه د الماء او الحليب. وكنحاولوا نجمعوا غير بهذه الطريقه هذه، يعني هاد العجين ما كتعجن ما حتى شي حاجه، كنجمعوها غير هكذا
على هذا الشكل هذا. العجينه ديالي من بعد ما جمعتها كتلاحظوا كترجع على هذا الشكل هذا. دابا غادي نغطيوها بابي سلوفان وغادي ندخلوها للثلاجه حتى 30 دقيقه. ودابا ندوزو باش نحضروا الحشوه ديالنا ديال التفاح. بالنسبه للحشوه كناخذوا التفاح ديالنا، كنحاولوا اننا نقطعوه ونحيدوا له هذا القلب ديالو على هذا الشكل هذا، ونقشروه مزيان. نجيبو يعني الكاسرول او الطنجره اللي غادي نعسلو فيها التفاح ديالنا ونقطعوه على هذا الشكل هذا. ناخذ الطرف الاخر نديروا له نفس الطريقه، نحيدوا له القشره ونقطعوه شرائح، ونستمروا في نفس العمليه ونكملوا التفاح ديالنا. ونستمروا في نفس العمليه حتى نكملوا التفاح اللي عندنا. من بعد ما قطعت التفاح ديالنا شرائح على هذا الشكل هذا، غادي نديروه فوق النار مهيله. غادي نزيدوا عليه داك 6 ديال المعالق سكر سنيده، غادي نزيدوا عليه الساشي ديال سكر فاني، وغادي نخلطوا على هذا الشكل هذا. وغادي نبقاو مره وحنا كنحركوه باش ما يلصق ليناش ويتحرق. وغنستمروا في هذه العمليه حتى كيتعسل لينا التفاح ديالنا. ومن بعد ديك الساعه فاش يتعسل غادي ندوزو باش نحضروا ان شاء الله لاطاط ديالنا ونشوفوا الطريقه ديال الحشوه ديالها. العجينه ديالي ها هي كيف ما كتشوفوا دازت عليها 30 دقيقه في الثلاجه. دابا غنبداو ان شاء الله نحاولوا نطلقوها. غناخذوا شويه ديال الدقيق على هذا الشكل هذا. كناخذوا المول اللي غادي نطلقوا فيه العجينه ديالنا. غادي نحاول ندير العجينه ديالي في النصف ديال المول ونطلق على هذا الشكل هذا باش تحاول تجيني على المول كله على هذا الشكل هذا. دابا غنحيد داك الجوانب، وهاد الجوانب هادو اللي كنحيدهم راه ما غاديش نلوحهم ولا يعني مازال غادي نستعملهم، وغادي تشوفوني اش غادي ندير بهم في التالي. وكنضغط على هاد الشوايه هادو كنجيبو فرشات بحال هكذا ونتكو العجينه ديالنا من الوسط. كنجيب الحشوه ديالي ديال التفاح. ها نتوما كما كتلاحظوا انا راني ما عسلتوش بزاف، يعني خليته
خليته شويه باقيين طريفات هكا، وكنخويو الحشوه ديالنا على هذا الشكل هذا. دابا غادي ناخذ داك الجوانب اللي حيدناهم قبيله وقلت لكم راه مازال غادي نعاود نستعملهم، غادي نحاول نطلقهم على هذا الشكل هذا. كنحاول نطلقها طويله باش يمكن لي نقطعها اشرطه طوال على هذا الشكل هذا. ناخذ واحد الجراره بحال هكا، نحيد هاد الجانب ونحاول نقطع اشرطه على هذا الشكل هذا. غادي ناخذ الاشرطه ديالي ونبدا ندير وحده بوحده، غنحاول نحطها بهذا الشكل هذا. الا جات ليا طويله يمكن لي نقص منها على هذا الشكل هذا، ونحاولوا نضغطوا هنا مزيان باش يثبتوا لينا هاد الشرائط وما يتحيدوش. نحاول هذه نديرها في هذه الجهه هذه. هانتوما كيما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندخلوها للفران على درجه حراره 180 لمده 45 دقيقه، ونتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي ديال الطورطه ديالنا ديال اليوم. كروستاطه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم. الى عجبتكم الحلقه ديال اليوم ديروا جيم لا فيديو واشتركوا في القناه. الى الملتقى ان شاء الله.